السلام عليكم. ان شاء الله راح نموديفيو هذه باش تولي لنا bien 13 مليح. دركا ما راحش تخدم bien 13، انا ليميتها شوية mais ماهيش تخدم bien 13 مليح. نموديفيوها باش تولي تخدم bien 13. هنا ça va، راح نليميو هذه مليح ب tronçonneuse ولا باي حاجة. المهم دركا انا راح نليميها ب tronçonneuse. اللي دارتهم ال disque هذه زيادة هكذا، حشوها هكذا. هذه الزيادة اللي حرقتها ال disque نقطعوها. نسيو لا تدخل légèrement facilement bien 10. هاد اي داخله bien 13. ها libre. دوك نقيوها مليح هنا، هاد الزيادة الزايدة تاع ال disque اللي دارها ال disque نقيوها مليح. نموديفيو ال chute كيما هذه، قيس bien 13 هكذا، نزيدوها هنا. نقدروا نكوليوها نقدروا ما نكوليوهاش، نلصقوها ونمونطيوها كيما راهي. دركا هكذا زدنا لها الحديدة هذه ليمينا في هذه باش تجي داخله، باش كي نفوتو البلاكه ما توشيش في الحديدة هذيك، البلاكه تولي تفوت normal. ها bien 13 يفوت عادي légèrement. دوك نكملو نغلقو لها، نغلقوها ونبلاصيو لها les accessoires تاعها. عندنا هذه هنا، عندنا هادو يتريقلاو هكذا. عندنا هذه ال lame هادو نكسروهم من درك. بس كسيد بولون نطول هاد زعما تدي غادي لي روندي او ته ما عرفتش كتوصي ما كان اللي غادي يجي السكري. اللي غادي يجي السكري ما عرفتش انا يكدف. هادي بقات ندير هكذا. دركا في بعض لي شوت نصبرهم هنا. دوك هادي عندنا la coupe bien 13 ماشي في ال bord à mincer، في la coupe بلاصي تريسكا facilement. تاع facile هكا بالك. la coupe قد قد اصبر. راه Facilement. اصبر. قطع كيما حبيت.